واش غيكون الاضراب ورا العطلة؟ واش غتكون سنة بيضاء؟ وباش ردات الوزارة على الاساتذة ورا الاضرابات؟ نبداو بهذا الاخبار اللي انتشر مؤخرا واللي كيقول باللي غيكون اضراب وطني في 3 ايام، 3 ولا 4 والخميس اللي ورا العطلة. في 3 ولا 4 الاساتذة غادي يكونوا في المؤسسات، ولكن غادي يديروا اعتصامات ما غاديش يخدموا. ونهار الخميس الاساتذة يديروا وقفه قدام المديرية. وفي دوك الايام اللي بقاو، يعني الاثنين والجمعة والسبت، غادي يستمروا في الوقفات داخل المؤسسات لمدة ساعة، في الاستراحة ديال الصباح وفي الاستراحة ديال العشية. اول حاجة، اشنا هو التنسيق الوطني لقطاع التعليم؟ هذا التنسيق فيه 15 مكون، بالاضافة للنقابه واللي هي الجامعة الوطنية للتعليم FNE. كاين 14 تنسيقيه، من بينها التنسيقيه الوطنية للاساتذه واطر الدعم المفروض عليهم التعاقد، التنسيقيه ديال المتقاعدين ومتقاعدات قطاع التعليم المقصي ومقصيات من خارج السلم، الجمعية الوطنية للمتقاعدين ومتقاعدات اطر الادارة التربوية بالمغرب، التنسيقيه الوطنية للمتقاعدين ومتقاعدات التعليم المقصيين من خارج السلم، التنسيقيه الوطنية للاساتذه حاملي الشهادات العليا وموظفي وزارة التربية الوطنية والتعليم الاولي والرياضة، وزيد وزيد. داكشي علاش لاحظنا بلي الاضرابات الاخيرة ما كيشاركوش فيها غير فئة، ولكن كاع الفئات كيطبقوه. الا رجعنا لهذا الاخبار، واش صحيح ولا لا؟ هذا الاخبار صحيح، وهذا الشيء اللي اتفقوا عليه الاساتذة داخل التنسيق الوطني اللي قلنا قبل. ولكن هذا الاخبار غير رسمي، باقي غيجي اخبار اخر اللي غيكون رسمي نهار السبت 21 اكتوبر، وغادي يشمل على 15 لوغو ديال دوك المكونات اللي قلنا عليه قبل، وغادي يكون فيه البرنامج النضالي الكامل ومفصل على داكشي اللي غيكون ورا العطلة. زائد اننا كنشوفوا مؤخرا اساتذة كيطلبوا باضراب مفتوح، يعني يكون اضراب مستمر حتى يتنفذوا المطالب ديال الاساتذة. بالنسبة لسنه بيضاء، فراه الا قلبنا مزيان غنلقاوها ما تذكرات في حتى شي بلاصة، من غير هذا البيان ديال الرابطة الوطنية للجمعيات امهات واباء واولياء التلاميذ اللي بداو على واحد التخوف على المستقبل الدراسي ديال ولادهم، وهنا فين ذكرت سنة بيضاء. وهنا غادي نقول لكم بلي شبه مستحيل تكون سنة بيضاء، حنا déjà راه غير في الاول ديال العام وباقي الحال على اننا نهضروا على سنة بيضاء. ودابا جي نشوف رده الفعل ديال الوزارة من بعد الاضرابين اللي داروا من الاساتذة، زائد الوقفات اللي كيكونوا يوميا في اوقات الاستراحة. فعوض الوزارة ما تجلس لطاوله الحوار وتحاور مع الناس وتناقش مع الاساتذة، خرجات النظام الاساسي في.